فرحك ويسعدك ويحميك رب يوصلك الفرح فرحك ويسعدك يا رب ويبارك فيك ويبارك فيك ويصلحك ويصلح ذرائك يا رب ويبارك فيك ويبارك في صحتك وعمرك ويعمل الأنبياء إن شاء الله يحدث فيك خير محمد ويبارك فيك رب يوصلك الأعلى إن شاء الله إن شاء الله كذلك تعلمنا يبارك فيك ويحفظك ويعجلك الشغل ان شاء الله يا رب ويبارك فيك في اولادك يا رب ويسعدك بيهم ويسعدك بك يا رب يا رب يبارك في اولادك يا رب